سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. Azul fellawen، ان شاء الله بخير استيليم. اليوم جبت لكم وصفه un moelleux coco citron. هنايا نبداو الوصفه. عندي ثلاث حبات بيض، 3 ملالين، كاس غير ربع سكر cristallisé، كاس غير ربع حليب، ربع كاس عصير الليمون، ربع كاس فرينه، ربع كاس زبدة ذايبه، مبشور الليمون، la vanille، و110 غرام la noix de coco، ونص كيس خميره كيميائيه. Voilà، هنايا ضفت البيض والسكر، le zeste de citron ورشه تاع الملح. Donc ذاكيا 3 ملالين، كاس غير ربع سكر، سنة غنجاين ثيمشطاح la vanille، اكو شطوح الملح. هنايا نخلط كامل المكونات مع بعض، يعني وصفة جد سهلة. نخلطو كامل المكونات مع بعض، ما نحتاجوش ni batteur ni pétrin، نخلطو برك بال fouet. Donc la recette تحذاين سهل. انسميروك les ingrédients نسعى اه نخلطها في تيكلت واثنر ال four. C'est une recette facile، ليه ليها تتخدمض، ما تسعيض les invités دقيقة تتخدمض. Donc هنايا ضفت الحليب والزبده و une boîte تاع yaourt nature. هنايا زدت، تقدروا ديروا deux boîtes، انا ضفت برك une boîte. Donc راني غاس boîte ال yaourt ني nature. هنايا نضيف النواشف، la noix de coco، الفارينه ونص sachet خميره كيميائيه. هنايا نضيف النواشف مع بعض. هنايا كيما قلت لكم 110 غرام تاع la noix de coco و40 غرام تاع فرينه. Donc 110 grammes la noix de coco، 40 غرام الفارينه، نص sachet la levure chimique. نخلطو كامل المكونات مع بعض. Voilà، كيما راكم تشوفوا غنخلط كلش وثنر ال moule نا. هنايا نوجدو ال moule تاع 20 سنتيمتر. انايا ما عنديش، درتو في moule تاع 30 سنتيمتر، القطر تاعو 30 سنتيمتر. نحطو في ال four على درجة حرارة 180 درجة، 15 دقائق، 20 دقيقة maximum نحيه كيما راكم تشوفوا. Donc اثنا ال four اثي حذاين 15 الى 20 دقيقة maximum، تجارد يكاو مليح يكنا ديفا ذا القرص داخل. هنايا خرجتو، هنايا زينتو من الفوق ب la confiture، خدالي 16 دقيقة في ال four. هنا زينتو بال zeste de citron و la noix de coco ساير داير كيما راكم تشوفوا. هنا التزيين اختياري. شوفوا النتيجة النهائية. الوصفة جات بزاف بنينة، جربوها ما راحش تندموا. جا بزاف خفيف و moelleux في الداخل، يعني وصفة جد سهلة جد اقتصادية وبزاف بنينة. جربوها البنات ما راحش تندموا. شوفوا كيفاش كي قطعتو. جربة مستثي حذاين وسند ما يمثارة يسد فنين مليح ذا الققص داخل، on dirait يسوى comme si تريضاس صوت الشربات نتاع الحال يسوارا. جرب مستثي حذاين ارمثيت الخبر. جربوها البنات وردوا لي بالخبر. ما تنساوش تخلوا لي j'aime و commentaire، والى وصفة القادمة ان شاء الله. مع السلامة.